في إحدى قاعات الوصول بمطار شيفول في أمستردام، وقف ياسين يحضن سترته الجلدية بقوة كأنها تحميه من غربة لم تبدأ بعد. شاب مغربي في أوائل الثلاثينات وصل لتوه إلى هولندا بتأشيرة دراسية، يحمل قلبا مثقلا بحكايات لم يكتب لها نهاية، ودفترا صغيرا مليئا بالأحلام المؤجلة. كل ما كان يريده هو بداية جديدة، شيء يعوض به السنوات التي خسرها بين تجارب فاشلة وأبواب أغلقت في وجهه. في الجامعة لم يكن ياسين ذلك الطالب المثالي، لكنه كان مختلفا، يعمل نهارا في مقهى عربي صغير ويدرس ليلا على ضوء المصباح الوحيد في غرفته الضيقة. في يوم بارد من نوفمبر دخلت إلى المقهى فتاة ترتدي معطفا طويلا تسبقه رائحة عطرها الهادئ. جلست في الزاوية وطلبت قهوة عربية بنطق غريب جعل ياسين يبتسم. قال لها مداعبا: أول مرة حد يطلب القهوة كأنها كلمة سر. ضحكت وقالت: أنا أدرس علم الاجتماع وبكتب بحث عن الاندماج الثقافي. هكذا بدأ الحديث، من لغة إلى تقاليد إلى الحب والموسيقى. كانت آنا مختلفة، لا تبحث عن الإثارة السريعة ولا تنظر له كحالة اجتماعية، كانت تراه كإنسان. ومع الوقت صار لقاؤهما شبه يومي، وصار الشتاء أدفأ قليلا. وبين ضغوط الدراسة والعمل والبرد جاء يوم سألها فيه ياسين: تفتكري الحب ممكن يعيش على تأشيرة؟ نظرت له طويلا وقالت: يمكن، بس لو كان حب حقيقي مش محتاج إقامة. ومع مرور الوقت صار واضحا أنهما لا يريدان أن ينفصلا. إنه كان يعلم أن تأشيرته ستنتهي قريبا. حاول أن يجد عملا يسمح له بالبقاء، لكن الإجراءات كانت معقدة والوقت يداهمه. ذات ليلة قالت له آنا بصوت مرتجف: في حل واحد، الزواج. تردد، ليس لأنه لا يريد، بل لأنه يخاف أن يظن أن حبه لها كان من أجل البقاء فقط. لكنه قرر في النهاية أن يصارحها: أنا بحبك، مش عشان الإقامة، لكن لأنك أول وطن حسيت في غربتي. تزوجا، ليس من أجل الورق، بل من أجل النجاة، من أجل الاستمرار في قصة بدأت بلا تخطيط. انتقلا للعيش في شقة صغيرة في حي هادئ يملأها الضحك والموسيقى والنقاشات الطويلة عن كل شيء. لكنه لم يكن يعلم أن القانون لا يعترف بالحب، بل بالأوراق والمواعيد والختام. في أحد الأيام وصل إشعار من دائرة الهجرة: طلب الإقامة مرفوض. دخل البيت ووجد آنا تطبخ بابتسامتها المعتادة. أخبرها الخبر فبكت، لكن في المساء جلست بجانبه وقالت: يمكن القانون ما يعترفش بينا، بس إحنا نعترف ببعض، وإحنا نقرر لو قصتنا انتهت. قدموا استئنافا وانتظروا. أشهر من التوتر والقلق وتوقع الأسوأ. في كل صباح كان ياسين يحمل حقيبته كأنه قد يرحل في أي لحظة، لكنه لم يتوقف عن حبها. وفي النهاية جاء الرفض النهائي. يجب مغادرة البلاد خلال 30 يوما. في المطار وقف ياسين مرة أخرى في قاعة الوصول، لكن هذه المرة كان يودع. احتضن آنا وقال: ما قدرتش أمدد التأشيرة،
بس قلبي عندك مش مؤقت. بكت ورحل، لكنه لم يعد كما كان. لا آن كما هي، ولا قلبه قادر على النسيان. في بلده حاول ياسين أن يعيد ترتيب الحياة. فتح مقهى صغير يحمل اسمها آنا كافيه. كل شيء فيه كان يشبهها، الموسيقى، نوع القهوة، حتى ألوان الديكور. كان الزبائن يسألونه عن الاسم، فيبتسم بحزن ويقول: حكاية ما خلصتش. وفي إحدى الأمسيات بينما كان يغلق المقهى، وجد رسالة على الباب بخط رفيع بلغة هولندية مكسورة: أنا هنا. لو القصة لسه مكملتش. استدار فوجدها. آنا لم تستطع هي الأخرى احتمال الحياة بدونه. قدمت على فيزا سياحية وقررت أن تبدأ من هذه المرة. لا قوانين، لا أوراق، فقط قصة حب تكتب بإصرار. بعد شهرين من الغياب وقفت آنا أمام كافيه آنا، المقهى الصغير الذي أنشأه ياسين بعد عودته. لم تكن قد أخبرته. أرادت أن تراه كما هو، طبيعيا، بدون تصنع، بدون توقع. عيناها امتلأت بالدموع وهي تراه من خلف الزجاج، يضحك مع زبون ويحضر القهوة بنفس اللمسة التي وقعت في حبها. فتح الباب، رآها. لحظة صامتة، وكأن الزمن توقف عن التنفس. سقط الفنجان من يده واندفع نحوها كأنه عاد من منفى روحه. إزاي؟ قالها وهو يلمس وجهها كأنه لا يصدق. أجابت بابتسامة مليئة بالعزم: مش كل التأشيرات محتاجة ختم، بس قلبي مختوم باسمك. قرروا أن يعيشوا ما تبقى يوما بيوم. قدمت آنا على دراسة جديدة، وفتح ياسين فرعا ثانيا للمقهى. لم يكن الأمر سهلا، لكنه كان حقيقيا. وفي أحد الأيام على مقعد خشبي في الحديقة القريبة، قالت له: لو طلبوا مني أختار بين جنسية وجواز سفر أو إني أكون جنبك، أختارك. ابتسم وقال: هو الحب مش تأشيرة، هو إقامة دائمة. والحكمة من هذه القصة: بعض القصص لا تنتهي لأن الحب انتهى، بل لأن العالم لا يفهم لغته. تأشيرة الحب لا تحتاج ختما، لكنها للأسف غير قابلة للتمديد. ومع ذلك القلوب الحقيقية دائما تجد طريق العودة. ولا تنسى ضع تعليقك على الفيديو ولايك واشتراك في القناة يا زعيم.